السلام عليكم. هضرت لكم ديك النهار على حرق الطوموبيلات في فرنسا. هما هادو، هاي هادي شتي كتحط الطوموبيله كيجيو كي شي حسيفه ولا شي واحد بغى l'assurance ولا شي حاجه، كيديروا هاد اللقطات هادو. ها هي ديك شتيها مشعله لهيه. ها حرقوها في parking. ها وصلوا للمخزن déjà، وصل déjà المخزن، كيتسناو l'ambulance توصل البومبيه. هذا هو يعني ديال المشكلة اللي كاينه. كتحط الطوموبيل ديالك، هادو هما les quartiers خايبين، تحط الطوموبيل حتى يشعلوك فيها العافية. كيجيو البوليس كيصوروا حتى هما باش كيشوفوا الاحداث ديال شنو وقع، الحيتيات. ممنوع يبقى التصوير. غادي نمشيو نشوفوها بالفن. ها جايين الاطفاء. كما قلت لكم هذا هو المشكل اللي كاين هنايا في الاحياء. نزروها شي شوية تكبروها. شتي هما وصلوا له المخزن. هما دابا كيطفيو فيها. هذا هو المشكل اللي كاين هنايا في فرنسا، منوع التصوير. المهم كيما شفتوا معايا سميتهم البومبيه ما خلونيش نصور، قال لك interdit. منعوه في la loi الجديد هذا، منوع تصور رجال السلطة. كيما قلت لكم هاد حريق الطوموبيلات هذا، كيما راه هضرت لكم فيها في واحد الفيديو، قلت لكم كيحرقوا الطوموبيلات هنايا في فرنسا بزاف. هذا راجع لسببين، سببين اساسيين هما هو l'assurance والحسيفه. الحسيفه ال vengeance، الا كان شي واحد، فهمتي المافيات بيناتهم والناس بيناتهم، بحال دابا دابستي مع شي واحد ولا كيتشد فيك الحسيفه تيحرق لك الطوموبيل. والسبب الثاني هو كي سميتو هو l'assurance. بحالاش؟ بحال دابا انا عندي الطوموبيل كلات العصا بزاف، قاست في اليمين في اليسار كدا منا، تنمشي تنحرقها وتنمشي عند l'assurance يدير لي التعويض. هادو هما السبب يعني اللي كاينين. بحالاش غنشرح لكم دابا. كتعرفوا هنا فرنسا l'assurance ديالهم مجهد كيخلص. اشنو كندير؟ بحال دابا عندي انا السيارة مثلا، الا مشيت نبيعها غادي تجيب ليا واحد 2 المليون، 2 المليون ونص، ياك؟ اشنو غندير الا تقاست لي مثلا ولا تخسرات، مشيت نعدلها وطلبوا ليا بزاف؟ الحل الوحيد اللي عندي هو نشعل في مال العافية ونمشي عند l'assurance يدير لي تعويض، فهمتي، يعوض ليا الثمن ديال السيارة. هذه الطريقة تيديروها الاعراب، تيديروها اغلبية تيديروها على حساب. وكاينه الحسيفه، هذاك الشيء باش انا قلت لكم مزيان ديروا assurance، ديروا tous risques. علاش tous risques؟ و l'incendie تكون في l'assurance. الا ما درتوش tous risques ديروا l'incendie وديروا الكوارث الطبيعية. بحال الكوارث الطبيعية حتى هي مزيانه ديروها في l'assurance. بحالاش؟ مثلا الشتاء، الامطار يديها لك مثلا الشتاء، الفيضان، كي سميتو، مثلا، شنو نقول لكم اخر، كدير فيها الدجاج الا تهرسوا لك الدجاج، والحريق. اغلبية خصكم ديروا الحريق. بحال دابا هنايا في فرنسا ضروري دير في l'assurance الحريق. علاش؟ الا ما درتيش فيها الحريق غيشعلوك فيها العافية، من غتمشي l'assurance يقول لك راك ما سنيتيش على الحريق، ما كتخلصش الحريق. وإلا بغيتي كاع الحاجة المزيانه هو ال tous risques. ال tous risques كتخلص فيه غالي، كيكون غالي ولكن مزيان كيحميك. بحال دابا كتحط الطوموبيل هكا في parking، هانتوما شفتوا الطوموبيل كانت محطوطة في parking، جاو شعلوا فيها العافية. واش مولاها اللي شعل فيها العافية كما قلت لكم؟ واش حسيفه؟ الله اعلم. المهم الطوموبيل مشات، غادي تمشي la casse. Surtout الا كانت عندك شي طوموبيل غالية، مثلا كنتي شاري شي طوموبيل ب 500 اورو ولا 1000 اورو، ما تحتاج دير هاد les assurances. Mais الا كنتي شاري شي طوموبيل كدير 5 المليون، 7 المليون، 10 المليون، يضيعوك فيها، حرامات، تمشي هباء منثورا. يعني انا هادشي اللي غادي نقول لكم، راني صورت لكم شي شويه، شوفوا يعني شنو وقع ديال واحد البنات، الطوموبيل ديال واحد البنات اللي تحرقات. يعني رانا هضرت لكم في هذا، قلت لكم الاسباب يعني الكبيرة هو les quartiers، ملي كتكون ساكن في شي حي ولا الحسيفه ولا شي حاجه. ملي كتكون ساكن في شي حي يعني كتوقع 200% السيارة يحرقوها لك، ماشي بحال ملي كتكون يعني ساكن في شي حي راقي ولا شي حاجه، يعني الناس تما ما كيكونش هاد المشاكل ديال حريق الطوموبيلات والاخر. المهم هذا هو الفيديو، تحياتي، مع السلامه.